أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أريد أن أقدم في حضرتكم القصائد العربية في مدح رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، فعليكم الاستماع والإنصات رحمكم الله. من الله مشهود يلوح ويشهد، من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، نبي أتانا بعد ياس وفترة، نبي أتانا بعد ياس وفترة، من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا، يلوح كما يلوح السقيل المهند، يلوح كما يلوح السقيل المهند، وأنذرنا نارا وبشر جنة، وأنذر نارا وبشر جنة، وعلمنا الإسلام فالله نحمده، وعلمنا الإسلام فالله نحمده، وأنت إله الخلق ربي وخالقي، وأنت إله الخلق ربي وخالقي، بذلك ما عمرت في الناس يشهد، تعاليت رب الناس عن قول من دعا، تعاليت رب الناس عن قول من دعا، سواك إلها أنت أعلى وأمجد، تعاليت رب الناس عن قول من دعا، سواك إله وأنت أعلى وأمجد، لك الحمد والنعماء والأمر كله، لك الحمد والنعماء والأمر كله، فإياك نستشهد وإياك نعبد، فإياك نستشهد وإياك نعبد. والسلام عليكم ورحمة